عيد الاضحى المبارك ما بقى ليه والو. وبالنسبة للناس اللي كيسولوا امتى وفوقاش العيد، هذا هو التاريخ ديالو فلكيا. وفق الحسابات التقديريه الفلكية بالمغرب، يتوقع ان يوافق يوم العيد بحول الله يوم الاربعاء 27 ماي 2026، وغادي يكون ان شاء الله يوم الوقوف بعرفه هو يوم الثلاثاء 26 ماي 2026. بناء على تاريخ اليوم 3 ماي 2026، العيد غادي يبقى ليه ان شاء الله 24 يوم فقط. وجب التذكير ان الموعد النهائي والرسمي يظل رهين بالمراقبة الميدانية لثبوت رؤية الهلال من طرف وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية المغربية في أواخر شهر ذي القعدة. وبهذه المناسبة السعيدة كنتمناو لكم عيد مبارك سعيد مسبقا، وعلى جميع المغاربة بالصحة والسلامة إن شاء الله. ونتمناو الغلاء ما يأثرش على الأضحية ديال العيد، وتكون إن شاء الله في متناول جيوب المواطنين. شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء.